الثمن ديال المازوت وصل 15 درهم، وتويوتا رسميا كتعلن على دخول bZ4X للمغرب، SUV اللي 100% électrique. خلينا نشوفوا المواصفات ديال هاد الطوموبيل هادي. كتجيب محرك كهربائي، القوة ديالو 165 كيلو وات، بطارية كتشحن حتى ل 80% في 35 دقيقه، ولكن بال fast charging. تصميم رياضي بواجهه ديال ال hammerhead، وشاشه داخلية كبيرة 12.3 pouces. الحاجة اللي زوينة في هاد الطوموبيل هو الضمان. تويوتا كتعطي 10 سنين ديال الضمان على ال batterie او لا مليون ديال الكيلومتر، ولكن باش نكونوا واضحين، l'autonomie ديال هاد الطوموبيل ما كبيراش بزاف. هما كيقولوا كتوصل ل 400 كيلومتر، ولكن الا نقصنا واحد 30% راه غتبقى الحقيقة فيها واحد 300 او لا ما واصلاش ديال l'autonomie. هادشي بلا ما نشدو طريق كبيرة مثلا، l'autonomie ديك الساعة كتزيد تنقص. ما فيهاش essuie-glace ديال الزجاج اللوراني، ماشي بحال كاع الطوموبيلات الكهربائية اللي كنعرفوا، الا حيدتي رجلك مع ال pédale الطوموبيل ماشي كتنقص السرعة ولكن كتفراني. هاد القضية ما كايناش في هاد الطوموبيل هادي. الطوموبيل كتبدا ب 529900 ديال الدرهم في المغرب، اوروبا ولا الميريكان كدير واحد 43000 دولار، يعني الزيادة ديال واحد 10 المليون. ما عرفناش علاش الصراحه، الحاجة غير كتجي للمغرب كتغلى. ما تنساش تقول لي في الكومونتيرات واش تقدر تزعم على الطوموبيل هادي، خصوصا في هذا الوضع هذا اللي فيه المحروقات مازالين طالعين وما عرفناش امتى غادي يوقفوا، واش يقدروا يتزادوا ولا ينقصوا، ولا ما عرفناش الوضع شنو غادي يكون فيه من هنا للقدام. ما تنساش دير لنا متابعه الا كنتي مهتم بعالم السيارات الكهربائيه، وتهلاو.